السلام عليكم، معكم أسامة السلمان، مطور ومصمم ألعاب. خلال الثمان سنوات الماضية شاركت في أكثر من 12 مسابقة تطوير ألعاب أو ما يسمى بالجيم جامز. الجيم جامز هم عبارة عن حدث مدته تتراوح بين يومين إلى 3 أيام. بتم الإعلان في بدايته عن ثيم أو جملة قصيرة، والهدف إنك تستخدم هاي الجملة والثيم عشان تستوحي فكرة اللعبة. تعملها قبل ما يخلص وقت الجام. هلا فكرة الجيم جامز فكرة معروفة عالميا. هناك كثير من الأمثلة يعني حوالين العالم، زي مثلا جلوبال جيم جام، البودم داري. وحتى في العالم العربي عندنا برضو أمثلة زي زنقة تطوير الألعاب، واللي بتصير كل السنة. اكشلي الاشي اللي حمسني اني اعمل هذا الفيديو انه زنقة تطوير الالعاب هاي السنة حتصير في شهر اكتوبر، فقلت اني اعمل فيديو لكم نصائح خفيفة تستفيدوا منها قبل المسابقة. نصيحة رقم واحد هي المايند سيت أو العقلية. الهدف من الجيم جامز هون إنك تشجع الناس تبدأ في مجال تطوير الألعاب، أو إنها تمر في الديفلوبمنت سايكل من البداية للنهاية حتى إنتاج لعبة كاملة. عشان هيك من المهم كتير إنك أنت لما تشارك ما يكون عندك المايند سيت إنك أنت حابب تتنافس أو حابب إنك أنت جست تفوز، لا، المفروض تكون المايند سيت تاعتك إنك حابب تتعلم وحابب إنك تو هاف فن. اذكر في اول جيم جام الي شاركت فيها كانت زنقة تطوير الالعاب، واللي هي عام 2012. ووقتها ما كان عندي يعني اي معرفة في تطوير الالعاب ولقيت على صفحتهم تولز مقترحة وتتعلمها عشان تشارك، وشفت في محرك اسمه ستنسل اللي هو محرك تطوير العاب معمول للناس اللي ما بتعرف تبرمج. وفي كل فكرته انك تبرمج منطق اللعبة يعني عن طريق الدراج اند دروبس لكود بلوكس جاهزة، وبالتالي بكون عندك لعبة زي مثلا this code block بخليك تتحرك يمين، هذا بخليك تتحرك شمال. فرغم معرفتي البسيطة مش بس قدرت أعمل لعبة وأشارك، اكشلي لعبتي فازت بجائزتين. فما تخلي عدم الخبرة عائق، وخلي المايند سيت تاعتك بوزيتيف. لعبتي اللي فازت بالزنقة عن 2012 واللي كان اسمها التحرر ما كانت إنجاز تقني ترى أو ميكانيكي، لكن أعتقد سبب فوزي هو إني عملت لعبة بحبها ولعبة بتعبر عن نفسي. وهذا الشيء باخذنا للنصيحة الثانية: اعمل شغلة بتحبها. يعني حاول تدور على فكرة بتعبر عن نفسك أو فكرة بتلهمك، حتى لو كان التنفيذ مش زي الخيال، وحقيقة عمره ما حيكون زي الخيال، لأنها وقتها حتميزك أو حتتميز وقتها أنت عن طريق عن باقي الأفكار، وحتعمل شغلة أنت فخور فيها. نصيحة رقم 3 واللي هي تكمل النصيحة 2: فسر الثيم بطريقتك الخاصة. يعني حاول انك ما تاخذ اول معنى ظاهر حيطلع، لانه كل الناس حتعمل هذا الشيء، لكن حاول انك انت تتميز اكثر بانك تحاول تفسر المعنى بطريقتك الخاصة. فمثلا في لعبة التحرر وقت الثيم كان الحرية، كنت عارف انه كثير من المتسابقين حيختاروا انهم الحرية من سجن او حرية من اسر، وهاي افكار حلوه، بس قلت حابب اني اعمل مثلا شغله خاصه فيا. فقلت اني اعمل فكره ولد بكون محبوس داخل عقله. محبوس بشو؟ بافكاره السلبيه وبالاحباطات والمعتقدات الباطله، وكل هدفه انه يتحرر من هاي القيود. ونصيحتي او وفكرتي يعني كانت حلوه واعجب فيها الحكام. نصيحة رقم 4: حاول تشتغل مع ناس ما بتعرفهم، وحاول تتعرف على كل الناس اللي موجودين في الجامعة. طبعا مش هذا الاشي مش عشان انك انت بس تنتج منتج كواليتي تاعته عالية او انك انت تعمل لعبة افضل، هذا الاشي برضه بيساعدك عشان تعمل نتورك وبفيدك في حياتك العملية. على سبيل المثال اذكر في احد المسابقات شاركت فيها وفازت لعبتي في المركز الثاني، ووقتها كان احد الحكام دايركتور لاحد الجيم ستوديوز، ووقتها اعجب بلعبتي وقرر انه يعرض علي وظيفه واني اشتغل معهم. فالجيم جامز فكره حلوه كثير انك انت تبني النتورك تاعتك وتتعرف على ناس اكثر. النصيحة رقم 5: استغل نقاط ضعفك. بأحد الجيم جامز اللي شاركت فيها مع صديق لي كنا الاثنين مبرمجين، ولا حدا فينا بيعرف يرسم، وكان الثيم وقتها فانتسي. فبعد تفكير ومخمخة تذكرت كتاب عربي اسمه بلهان، اللي هو كان عبارة عن رسومات وأوصاف لمخلوقات خرافية كان معتقدة أو موجودة في مخيلة العرب في هذيك الفترة. وقلنا ليش ما نحول هاي الرسومات للعبة؟ فقصينا الرسومات بالفوتوشوب ووصلناهم بالستيكس هيك، وعملنا لعبة على أساس إنها مسرح خيال and it was like a shooter kind of scroller game. وفعلا اللعبة was very nice وعجب فيها الناس، وأخذنا لعبة Best Creative Game Award. نصيحة رقم 6 وهي تتعلق فيما بعد نهاية الجيم جام. هلا حاول وقتها انك انت تلعب كل الالعاب او تلعب اغلب الالعاب اللي المسابقين شاركوا فيها، وعلق عليها واعطيهم رايك البناء يعني، مش عشان بس تفيدهم، ترى هذا الشيء بفيدك انت، لانه
بيقوي الكريتيك سكيل تاعتك، وبخليك تكتسب محتوى او مخزون محتوى بيفيدك مش بس في هلا، بيفيدك في المسابقات القادمة. هدول هم النصائح الستة. أتمنى إن شاء الله فادوكم. حبيت يكون الفيديو قصير وما أطول عليكم. فهذا الفيديو بعدين أول محاولة إلي في عمل كونتنت على اليوتيوب، فإن شاء الله يعني ما أكون قصرت فيه كتير. بس إذا كان عندكم نصائح وحابين، لأنه hopefully يعني not the last video I want to make more content وأتكلم بشكل عام عن الألعاب وعن الميديا وعن الفانتسي، فحكون ممنون لو اشتركتوا في القناة واعطيتوني فيدباك في التعليقات وشاركتوا الفيديو مع أصحابكم. ومع ألف سلامة.